اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا وايد بالحق والتوفيق والتسديد امامنا وولي امرنا. اللهم وفقه ولي عهده لما فيه صلاح البلاد والعباد وعز للاسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم سدد جندنا المرابطين على الحدود والثبور. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام واكلفهم بركنك الذي لا يرام يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا وهب لنا اللهم ايمانا ويقينا ومعافاة ونية يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب